السلام عليكم، بخير؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. المهم، اللعبة اليوم ديال بارشيسي، غادي نديرو طرح فردي ديال 30 مليون، ولكن ماشي بالطريقة العادية. شفتو هذوك العلامات اللي لتحت الحمراء؟ كاينين تما ثلاثة ديال العلامات. انا غادي نشرح لكم دابا كيفاش عاد نكملو الطرح. هو اللعب فردي عادي، ولكن كيزيدوه هذوك اللعيبات لتحت. المهم، دخلنا من هنا maximum، اختاريت انا 3 المليون، وهنايا غادي نوريكم الطريقة كيفاش كتلعب بهم. بحال دابا هنا كاينين دوك القنابل، هي الاولى على اليسار، الا جيتي طحتي فوق منها كتفرقعك وكترجع للدار، صافي. الا طحتي في شي وحده فيهم كترجعك. الثانية كاينه هادي ديال الدراع، هادي الا درتيها على شي fiche واخا تجيه انه ياكلك ما كياكلهاش، مفهوم؟ هذه الثالثة كيزيدك لعبة، ملي تقاداو ليك اللعبة باش تلعب كيزيدك وحدة. ودابا هذه عندي فيها 26، هذه 29، والاخرى وحدة. وهنا يمكن لك تختار اي شحال ما بغيتي في ال coins، 30، 20، 10، وانت هابط، يعني بحال اللعبات الاخرين، مليون، 250,000، 50,000. المهم انت كتختار. دابا نكمل لكم دابا اللعبة باش تشوفوا كيفاش كنستعملوا هادوك اللعيبات. هما كيبانوا لكم لتحت، تحت الدار ديال الخضر، راه درت لكم قبيلة عليهم la flèche. الا كنتي انت كتلعب كيشعلو، والا كان كيلعب هو كيطفاو، يعني عندك الحق تستعملهم. دابا بحال دابا ملي كنلعب ها هما باقيين خدامين، يمكن لي نعزل اي وحده فيهم. ملي كتقاد اللعبة ديالي انا صافي كيوليو بحال كاشفين. المهم، انا غادي نوريكم دابا الطريقة باش غادي نتعامل معاه. هذه ريبيكا، ريبيكا غتكون شي من هاد النواحي اللي لهاد الجهة. المهم ما عليناش، كي بنت كي ولد غنطبقو حنا هاد الخطة وغادي نشوفو كيفاش غادي تخرج. هي في الحقيقة كيعطيوك هادوك كيعاونوك، ولكن خصك تخدمهم بالذكاء، لأن واحد الخطرة أنا كنت فايت لعبت هاد الطرح بحال هذا، كنت طحت فيه صدفة، ما كنتش عرفتو كاع وما عرفتش كيفاش كنستعملهم، ولكن واحد الوقيته غير زدت شي شويه. بحال دابا هي هنا درت الدرع، هي شتيه ها هو كيدور، داك الدرع اللي كيحميها ما يتكليهاش هذيك ال fiche، وما حد هذيك باقا كدور عليه هذيك اللعيبة هو راه محمي، يعني واخا تجي تاكلو. ولكن انا لما بان لي بانها دارتها دابا يا اما عن طريق الخطا او لا باقا ما كتعرفش كيفاش تستعملو، لان هذاك ما خصك تستعملو حتى يكون مهدد. دابا فهموني، الدرع هو هاد الوسطاني، ها هي باقي محمي، ولكن تما ما مهدد بوالو من ناحيتي انا. كوني دخلت قدامي في الدار ديالي نقدروا نقولوا باش ما ناكلهاش، ولكن خدماتو قبل ها هو سالا. اذا داك الوقت اللي كان هو خدام فيه ما كان حتى شي تهديد. ها هي دابا عاد محتاجه، يعني دابا عاد خصها تستعملو. ها هي دخلت قدامي بلا حمايه، واش فهمتوا؟ يعني بحال دابا كون كان محمي ما غنضربهاش، شتيه؟ يعني ضيعات واحد من هادوك اللي كنحميو به غير هكاك، يعني ما غتستافد منه والو. دابا انا اش غندير؟ غنسبقها للقدام ونحاول نشد النجمة ونجيب واحد اخر وغنبلوكيها. يعني اللعب ديالها بان ليا ماشي هو هذاك، وغادي نخدم عليها بطريقة زوينة وما غنستعملهم الا في الوقيته اللي نحتاجهم، ما نضيعهمش. يا اما هي ما عرفتش اللعبة كيفاش او لا خطأت. المهم هذيك اللعبة اللي دارت دابا ما درتهاش محلها. وهذا اللي كيدخل له اول مرة راه ما كيفهمهاش شنو كيبغيو يقولوا، كتبقى غير غادي ولكن ما كتفهمهمش. هذاك الشيء علاش قلت انا ندير لكم دابا فيديو نشرح لكم هذوك الطريقة ديالهم كيفاش تخدموا بهم. انا دابا عطاني الدوبلات بزاف وانا نهرب، بعدت منها، ولكن خصني نطيح في هذيك النجمة اللي تما، donc ما خصنيش نفوتو باش نبقى مبلوكيها حيت هي باقا بعيدة عليا. بحال دابا انا هذا اللي عندي ما مخبيش في النجمة، يمكن لي ندير له داك الدرع الوسطاني باش نحمية باش ما تاكلوش، ولكن ها هي دابا باقا بعيدة، يا اما نبدل عليه ونجيبو هو هذاك، او لا نخبيه. بحال دابا كنت نديرو له، ولكن هي باقا بعيدة شوية. ها هي شتي، ها هي دارت الدرع عاوتاني وغتجي حدايا باش ما ناكلهاش. donc هنا دابا ضروري خصني نتخبى انا. اذا هذاك الدرع ديالها اللي دارت دابا عاوتاني غير ضيعاتو، يعني ما كاينش شي واحد وراه وانا سديت عليها، فهمتوا دابا؟ يعني هذاك الدرع راه ضايع، راه كيدور. انا غنبقى ساد عليها تما، ما غنحلش عليها دابا، لان باش ما خليت لهادوك الفيشات ديالها تما باش ما غادي نحصلهم، لان ما عندهم ما يديروا. هي ما يمكنلاش تسد عليا دابا، الا سدات ضروري غتحل، فهمتوا؟ يعني دابا صافي تبلوكات هادوك الربعه عندي انا باش نضربهم. عندي دوك القنابل الاولانية هما فيهم 30 باقي ما استعملتهمش، وكل مرة غادي يتفرقع واحد غنزيد انا الاخر. ها هي دابا تبلوكات تما، واخا تخرج واحد اخر ما غاديش تسد عليا. اذا غادي نجيب هذا اللي بقى بوحدو لتحت ونخلي هذاك اللي حدا دارها باش الا خرجات ناكل شي واحد، ونجيب هذا اللي باقي متعطل. ها هي دابا مشات قربت تبلوكيت الثاني تما، دابا غنتبعها ضروري. اذا الا كليت لها شي واحد من هادوك، ها واحد خرج، الا كليت لها شي واحد من هادوك غادي نمشي 20 عاوتاني. الا عطاني شي double زويونه 5 6، اذا غنوصل عليها. انا درتهم شتيهم دابا، انا خدمت القنابل، يعني هذاك اللي تابعني الا مشى تطح فيهم غيتفرقع، وهادوك القنابل اللي جاو قدامي مبلوكين ما عندهمش كيديروا، يعني هذاك اللي ورايا هو اللي حامي راسي به، هذاك ما يقدرش. وما خدمتش الدرع، راه كنت نخدم الدرع في الحقيقة. دابا هنا واش نضرب هذاك ونزيد 20 او لا نضرب نسد بالاخر، ولكن انا ما بغيتش نحل. الا ضربت غير واحد مزيانه نحاول نهرب ليه واخا ترجعني. بدات كتبكي. انا واخا ترجعني ماشي مشكل، حيت دابا سد. ها هي خدمات الدرع، شتيها؟ ها هي خدماتو دابا، ما يمكنليش ناكلها هاكاك، ولكن باقيين دوك القنابل ديالي انا باقيين قدامها. ها هي جوج، دابا ضروري غنزيد بجوج. يلا سيري، ها هي طاحت فيها شي، ها هي تفرقعات. donc انا بلا ما ضربت التماره عليها تفرقعات الراس، عطاها ال double جوج مرات، ما عندها كي دير. كانت تبدل في الحقيقة، ما تنظنش عندها باش تبدل، اما هذيك اللعبة كانت تبدلها. انا دابا كنبدل عليها باش نخرج وما بغيتش نضربها هي. هنا كنت نسمع داك نستعمل الدرع، ولكن غنخرج ونخلي لها هذاك واخا ترجعو عندي باش نلعب. شتي دابا راه دايرة له الدرع، واخا عطاني الواحد ما يمكنليش ناكلها. شتي راه باقي كيدور داك الدرع اللي دايرة هي على الفيشه، ما يمكنليش ناكلها. عطاني 5 1. ما يمكنليش ناكلها. زدت واحد في داري ودابا غادي نكمل. بغيت نشوف الا عطاني جوج نبدل عليها السدة. ما بغاش. اذا غنخلي هذاك تاكلو ونجيب لها الاخر وغنخدم ليها القنابل عاوتاني. بلاتي، هادوك ديال قبيلة راه نفعو، واخا كانوا هي في ديك البلاصة بوحدها. المهم صدقات حاصله. ها هي دابا، لا مازالتش قربت لي. في الحقيقة كنت تقرب لي وكانت تسد عليا كاع تم. شتي دابا هو عطاني الواحد الربعة، وهداك الدرع اللي كان عندها حيداتو، شتيه ما بقاش عندها خدام حيت ضيعاتو. دابا انا غنزيد قدامها هنا، ما خصنيش نرجع. 6 غتجي حدايا. اذا هنا دابا غينفعو عاوتاني. حتى انا راه قبيلة غلطت، بغيت ندير الدرع وقصتو وما عطاهاليش. شتي حتى تتلعب عاد كيعطيك باش ديرهم. دابا هنايا غنزيد، ها هما تصاوبتهم دابا، شتيهم انا درت ليهم هادو قدامهم. الا جابت الواحد 3 عندها الزهر تاكلني. والاخر غتجي قدام هاكاك. شتي دابا باقي خدامين دوك القنابل ديالي انا هنا، واحد جا في وسط منهم بحال مخبي بهم. انا دابا غادي نخرج. لا ندخل للدار مع حيت عندي جوج، ما خرجليش هذاك اللي في الدار حيت خصو يمشي 10. انا دابا كليت لها واحد. كنعاود نسد عليها. انا بغيت نسد في النجمة. اذا نعاود نرجع لهذا وانا هربت. اذا ها هما ولاو عندها 3 في الدار وانا 4، قررت ندخلهم. دابا هذاك اللي عندها الا مشات جا شي رقم غتخرج من دارها. شي دابا داك اللي عندها القدام ما يمكنلوش يتحرك بجوج حيت كنت داير ليه القنابل، يعني كون تحرك غادي ياكلها. انا درت ليه دابا الدرع، شفتوه؟ انا دابا درت الدرع حيت جاية من ورايا باش ما تاكلوش. ها هو باقي خدام عندي الدرع ونحاول ندوزو. ها هي دارتو حتى هي، ها هي خدمات الدرع ولكن ما يمكنلاش تاكل لي. دابا ما حدو خدام عندي، خصني دغيا نسربي. شتي دابا ما غتاكلنيش، ها هي عطاها 6 ولكن ما تاكلش. غتجي قدامي نلقى الطريقة محبوسة. شتيها هو عطاها 2 والواحد وما تاكلنيش. شتيها هي دايرة الدرع من ورايا، يعني خصك حتى تجي قدامو عاد ديرو. انا دابا غنهرب ليها، انا طلقت عليها دابا القنابل ما عندها فين غادي تتحرك. الا جات قدامي ولا ورايا، اذا ما خرجتش من دارها. خرجات عندها فين تلعب. اذا دابا انا تخبيت ليها في النجمات ودرت لها القنابل في الطريق، وانا غندخل على خاطري، بغات تمشي تمشي. شتي انا عاود سديت عليها، يعني اللعب عندها دابا محدود. هذا اللي في دارها وغتلعب بالاخر صافي. راه غنعاود نطلقهم عليها، واخا ما بقى عندي ما ندير بهم. ولكن على ما لاحظت بانه كاينه مده اللي كيعطيوك، حيت يمكن لك تلعب طرح اخر ما غتلقاش 30، بحال دابا 30 قنبوله اللي كانت عندنا غتلقى غير هاد 27. انا طلقتهم 27، نقول 3 المرات طلقتهم. المهم هي ما فاتش داري، 4 الفيشات ديالها ما خليتهمش يدوزو. دابا هي عاد دوز، انا واخا تجري حتى تعيا ما عندها ما دير. ها هو عطاني جوج، انا طلقت عليها القنابل ديك اللعبة ديال البسلامة. المهم هذا هو اللعب ديالها، وشكرا.